السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضلوا. احنا عندنا ذي المحطة وذي الدار وشارينا ورقة سليمي. قسنا دومين أصلا فرفيناها وقسنا نروحوا وزارة الإسكان والعقوبة عليهم عندنا البنيان. هاي تيتر فونسير. هاي تيتر فونسير. هاي تيتر فونسير. هاي تيتر فونسير. البنيان. البنيان هو وهاو بيعاتها. وهذا اذن البنيان موقعوا الوالي ونواب الشرطه الغربيه حاليا امين عام وزاره الداخليه. وهذا هو الاسكان. هو الاسكان. هذا وزير الماليه اصلا قايل ما فيها مشكله. هذا وزير الاسكان لا الوزاره الحكومه الحاليه. هذا وزير النفط اعطي ترخيص للمحطه وخلصناها بشكل تريزور للدوله لانه وثائق رسميه. وهذا استثمار قيمته كم مليون قايل؟ 300 متخطي 300 مليون. وفيه شيء للبنوك على وثائق الدوله. وفي شيء شركه المحروقات هي اللي معدله الظل وهي اللي معدله ستاسيون ودايره فيها قيمه 120 مليون من كاربيران لانها مؤسسه. وتمينا بين عشيه وضحاها جاونا الاسكان قالوا انه هون لا يدقدق وذا اللي مقابلكم ما هو مدقدق. هذا ما هو مدقدق. هذا ما هو مدقدق. صاد علينا ما هو مدقدق وانتم لا يدقدق. موش ماشي. هذا لا يعطوه الصبح لحد ثاني. اعمار والله زايد والله متنفي. انا ماني شيء يعني مصلحه عامه للدوله. دور الدوله المصلحه عامه للدوله انا مستعد له. يدقدقوا داري انا يا اخي انا الوثائق اللي عندي في داري في زين هي الوثائق اللي عندي هي الوثائق اللي عندهم هو كامل. معناه انهم هو اللي عندهم ما فيش شيء امن. معناه الدوله ما عندها شيء امنت له ولا عندها شيء ما عندها شيء نذاق نعود. هذا ما يحميك. تيتر فونسير ما يحميك. معاه علم بنيان موقعين الوزاره في الحكومه الحاليه. اذا الدوله ما يخالفوا المستثمرين ما تراو جايين لانه ما يثقوا فيه. ما يثق. نعود بين عشيه نعود انا ممتلكاتي في الخارج جماعتهم كاملين استثمرت بهم في وطني. يعود وطني ما هو امن. معناه ما ترى امن شيء. هذا خلي ممتلكاتي اللي في الخارج اللي جبتهم. انا يجون يقولوا لي خاصتك طاقط والله عندك طاقط مزوره. هذا والله نقول لهم والله تعطي سليمين هم الموقعين هم موجودين حاليا. ثلاث وزراء موجودين حاليا. واحد منهم مدير على الحزب رئيس حزب الانصاف كان وزير الاسكان يوقع باسم من صحيح. واحد منهم غوفرنير بنك سنترال كان وزير الماليه. وزير النفط عبد السلام محمد صالح كان وزير النفط. هم الدايرين وهم اللي قلعوا القانون كونتيني. احنا ما نتعاملوا مع الاشخاص. احنا نتعاملوا مع وثائق الدوله. لا عاد تصل الدوله خالقه نتعاملوا مع وثائق ورافع ظلمي للجهات العليا لان ما تقدر تخليه. معناه ما هون حد عنده ملك امن كاع ولا ما هون. هذا قانون القابه. قانون القابه يا اخي. اذا عاد عندي شيء ما هو صالح قال لي هذا ما هو صالح يعيطوا لي موقعوا. هاي تيتر فونسير. تيتر فونسير شو تيتر فونسير راعيها 25663 وعقب ذاك ما اعطيتها لي دوله. انا شاريها ما عند مولاها المالك اصلا. وجيتهم هم في الفيتا قالوا لي ما فيها مشكله واعطوني اذن بنيان عليها وتريثنا بنيان. لا الظلم يا قبل فضلتي انا وفضلت البنوك اللي جامعوا بيع ممتلكاتي في الداخل وفي الخارج لكن عدل به للمشروع يقولوا لي هذا ما هو خارج انهم يدوروا الاعمار ولا زي. العذر شنو هو هون انتقل ليعدلوا منه طريق ذات نفع عام للمواطنين. ذات نفع عام ماني ما بي عنه. والله لا يعدلوا في زردكنه عسكريه في خطه. لا ما في شيء ما بي عنه. لا يدوروا اشخاص متنفذين ولي الشيخ ما يسكت واحد اخر بلا معنى. شوفوا الدار من ذكر تقدموا الى لين الشغل. صور هذا كامل تابع له. كامل وفي العمال. صور العمال في الصور. صور اطلع لفوق وصور.
هذا كامل هم هو يدقدقون. هذا وديك بنزل مع هذوك. تمام وانا نبنيهم منين؟ انا ما نبنيهم ولا هم عاطيني لي الاخرين. وهذا ما هو مدقدق. ذاك الحكم ما هو مدقدق. ذاك حلال عليهم وهذا حرام علينا. هذا يصح هذا قد يصح في دوله هذا. ها؟ ظلم ومال وظلمات. الدوله تبتنا على الكفر ما تبتنا على الظلم واللي يشير ما يسكت واحد ثاني. هذا حد يفهم وحد يلود الشيء ثاني ماذا هو؟ وانت قرار بالدقدقه انت قالوا عنه. علموني الاسكان يامس جاوا هون قالوا لي الهدم. قالوا لي الهدم. اللي قالوا لي الرساله اللي مقدم لك شنو هي سالفه؟ انا مقدم التماسات لرئيس الجمهوريه اني لعات الدوله خارجه. انا عندي الحق. لا يقولوا لي روايه ما عندي فيها الحق نصمت لها. يقولوا لي شيء ما عندي فيه الحق. بيذنب هذا يخلي مستثمر يجي كاع. هذا ما تنهون شيء امن. البنوك ما هم امنين. قرارات الدوله ما هي امنه كاع. بيجي يجي واحد اليوم ويجي واحد ثاني الصبح والاداره كونتيني ما هم حد يثيق في شيء. تجي ماده ثانيه الصبح اذا عدت الماده السابقه معناها قانون القابل ولا يتناول عليه الدول والاستثمارات الخارجيه ما تعتقد شيء. تجي نعود المواطن يعدل له معناها الاجنبي شيء يعدل له كاع.